هذه هي اللحظات المذهلة التي لا تموت في الإنسان حتى بعد موته بملايين السنين. هذه لحظات إلهية مباركة تخفو لكنها لا تموت، تستيقظ تلقائيا وتيقظ الحياة في الإنسان. الإنسان الامتداد. ها هي الذكرى تهز شجرة الموت وتولد الحياة. ها هي الولادة الحقيقية تظهر في هذا المكان، تستيقظ وتيقظ كل ذرة حياة فيك، تهز عمقك وتبشرك بانهيار أودية العزلة والرعب. الحياة لا تتوقف يا راجي، حتى لو اضطرت إلى إعادة نفسها من جديد. من بدء الإنسان الأول بشكله البدائي، هنا ستمضي حياتك المقبلة.